عليكم، جيسبر تكونوا بخير وعلى خير واموركم هانيه. جيت عاوتاني نموتيفيكم شويه. هاد الفيديو البنات ما كنتش اولا نديرها، مي دابا فيما كنقاد شي روسيت هكا فيت في ونحط التصاور ديالها في انستغرام باسكو تنحماق على حاجه زينه التصاور. بالنسبه للبنات اللي ما متابعينش في انستغرام غنخلي لكم انستغرام ديالي في الديسكريبسيون، اللي كيبغي هكا يشوف لي روسيت فيت في. قلت لكم فيما كنقاد هكا غشيوه ولا شي حاجه ونحط صورتها في انستغرام، شنو هما لي ميساج الاولين اللي كيجيوني؟ ساره جيسبر تكوني درتي لينا اون فيديو سور يوتيوب. دابا غير حطيت المكونات وانا نقول الله تندير فيديو، والله العظيم ما كنتش ناويه. دونك فوالا قبل ما نبدا بغيت غير تسمحوا لي، عافاكم بغيت عندي مانياس ونوفو وداكشي شحال ديما شفتوهم مساكن كيتفرجوا في لي فيديو ديالي. دونك بغيت جو بروفيت دو هاد لا فيديو باش نقول لهم توحشتكم بزاف. كوكو ليليا حبيبه، كوكو ليلى، كوكو اسماء، لينات ويانيس، توحشتكم بزاف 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 بزاف. صافي هادشي كان غير اونتر بارونتيز، سمحوا لي. دونك قلت لكم غادي نبارطاجي معكم واحد لا روسيت ديال بقلاوه تركيه ولكن بنكهه مغربيه. جو سي كو كاينه في يوتيوب، زعما ماشي شي حاجه جديده جبتها لكم ولا شنو، مي كيما قلت لكم غير حيت عارفه راسي اون فوا غنحطها يبقى قولوا لي البنات فين لا روسيت. اللهم قلت نصورها، واللي كيعجبني فيها سي كو ساهله دغيا كتوجد. باقي نعقل رمضان اللي فات كنت فريمون كنصايبها او فيغ ميزور، كنقادها كتقادا واللي مزيان فيها سكو كتدخل الفران. بالنسبه للناس اللي ما كيبغوش داكشي مزيت، هي نفس المذاق ديال البريوات وداكشي، ولكن حيت كتدخل الفران كتجي خفيفه، ما كتجيش ميدمه بزاف. ايوا هادشي اللي كاين صافي. دابا نزيد نهضر ضروري. ما فهمتش انا، ما عرفت ماشي بحال عباد الله كيديروا غيسيت عاديه، لحقاش ديجا انا ما كنبغيش دوك لي فيديو اللي كتكون فيهم غير حاجه وحده اي سول غيسيت ونبقى بلا بلا بلا. كنبغي نهضر معكم شويه علاش نوريكم لا غيسيت، ويلا حطوا في لي فيديو ديالي هكا فيهم الهضره وداكشي علاش لا غيسيت، ولا فيهم بزاف ديال الحاجات على فوا. ما كنديرش كو غيسيت. بركه من الهضره، بركه من الهضره. صراحه فهمنا قولي لي. دونك يلا معايا، يلا شويه. والله العظيم انا كنبغي زعما كاين هاد لي فيديو كنبغي حتى نموتيفيكم نتوما. اما راه لي روسيت تبارك الله يوتيوب عامر بهم. دونك مثلا نتوما شحال من واحد صيفطت لي في انستغرام تقول لي والله العظيم موتيفيتيني، صيبت هادي وبركه من الهضره. يلا هو بور المقادير ديال البقلاوه غادي نحتاج ليها. غندير هنا واحد 600 غرام ديال اللوز نقسمو على جوج، نصو غير مسلوق ومطحون بحال هكا. شفتوا هي لا تيكستور بحال هكا، ماشي كاع معجون. هنايا 300 غرام طحنتها مع واحد 150 غرام ديال سنيده. باغي بور اللوز المقلي طحنته مع 150 غرام ديال سنيده. اللوز المقلي ديما كنقليوه في زيت بارده، ما كنقليوش في زيت سخونه باش كيطيب من الداخل. هنا درت واحد 50 غرام ديال الزبده دايبه، مي عيني ميزاني على حسابي، الا لقيت على حساب لا كاليتي ديال اللوز نقدر نديرها كامله، نقدر ندير غير شويه. هنا واحد 3 المعالق كبار ديال العسل. ها هو العسل اللي كنستعمل، عسل دار السلام. هذا غزال كناخذو بحق من المغرب، ما كنلقاش هنا في فرنسا. وبور لا باك ديال فيلو سواء هذه بحق هي اللي كنستعمل ديما ديال لوكلير، كنلقاها في لوكلير. سينو ملي خديت من عند التركي اللي حدايا لو تورك، هذه غادي نجربها ديال التواركه، غادي تكون احسن من هذه سي سيور. بور لا وشويه ديال القرفه، ما غنديرش مسكه حره باسكو ديجا البريوات درت فيهم مسكه حره بارك علينا. بور هذا لا ديكوراسيون على حسب نتوما شنو عندكم في الدار، تقدروا ديكوريهم غير بشويه ديال هكا اللوز مهرماش ولا. المهم انا غندير شويه ديال البيستاش مهرماش، شويه ديال الورد البلدي، شويه ديال اللوز افيلي وشويه ديال اللوز مهرمش هكا مقلي. ونبداو على بركه الله. هنا نديروا اللوز المهرمش المسلوق واللوز المقلي، نزيدوا عليهم شويه ديال الزبده. اسيي نعجنوا هذا الخليط مزيان تيدخل في بعضياتو. هنا غنزيد حتى واحد شويه العسل، ماشي بزاف. المهم كما قلت لكم ديما عينكم ميزانكم على حسب لا كايتي ديال اللوز واش كتلق الزيت ولا لا. وغنعجنوا هاد المقادير كامله. نزيدوا شويه القرفه، نسيت ما قلت لكمش المزهر حتى هو غير واحد شويه طريقه ديال المزهر. القرفه ما نكثرهاش بزاف، شويه. المزهر حتى هو واحد جهد معلقه صغيره ديال المزهر، ما تكثروش باش ما يمروش لكم. فوالا هانتوما. المهم اعتذر على يدي مسخن. ملي هذا طيب ملي كتجمع كتعطينا بحال هكا، خصها تجي بحال هكا ماشي بحال العقده، شي المهم كتجمع لينا وفيها لداخل كيبان لك بحال الطريفات ديال اللوز وداكشي. المهم هذه هي لا تيكستور اللي خصها تكون عندنا. دونك دابا غنحاول نديرو حليبلات بهاد العجينه اللي قادينا، فالعجينه لا بات داموند اللي قادينا. نتوما على حسب واش كتبغيوها غليظه ولا كتبغيوها رقيقه. المهم غنديرو هكا حليبلات نوجدهم. المهم ملي نكملهم كاملين نعاود نرجع لكم. ملي كملت الحليبلات ديالي خرجوا ليا 5 ديال الحليبلات.
هنا عندي كما قلت لكم 600 ولا 500 غرام ديال اللوز خرجوا لي هاد 5 الحليبات. كيما قلت لكم حيت هي ماشي بحال العقده دونك ما كتجمعش شي جمعانيت، غتبقى تبان لكم بحال مهرسه مي سي با غاف. هكاك خصها تكون باش ما تجيكش ملي تاكلها ما تجيكش من داخل بحال البريوه، كتجي كروكونط من الداخل. هذا هو الكلمه. يلا دابا غادي نبدا غنخدم بهادو، نجرب هادو. المهم كنخدم بفيلو ديال لوكلير، دابا غادي نخدم بهادو ديال الاتراك. بالنسبه للبنات اللي كانوا كتبوا لي دي كومونتير في لي فيديو اللي قبل على هذا المغازان ديال لو تورك كاين في كولومب حدا ليدل، مقابل مع ليدل الناس اللي كيعرفوا كولومب. المهم سميتو جود برايس. الا بغيتو نخلي لكم في التحت، ما عرفتش واش باقا عندي النمره ولا جو فوا، الا كان عندي النمره التليفون ديالو نخلي لكم التحت والسميه كومسات اللي بغى يمشي يتقدم. عنده كلشي فريمون، عنده كلشي. دابا سورتو دابا مع هاد الوقت ديال الكونفينمون ما كتلقاش غران شوز. هو عنده داكشي ديال العرب، توسكي زنجلان اللوز وداك التخربيق المسكه حره وداكشي، وعنده حتى لي برودوي ديالهم ديال الاتراك ديال اللبنانيين ديال السوريين. فريمون كيعجبني نتقدم عنده. صافي سالات الفتره ديال الاشهار ما كيعرفني هو كاع. دونك نبداو نقادو هذا. جي نقلب الكاميرا باش تشوفوا كيفاش غادي نقادو. سدينا مزيان، كتحسي بها طريه ماشي بحال ديال سميتو، ماشي بحال ديال قولوا نتوما ديال لوكلير. ما باينه فيها الحبيبه غادي تعذبني، باينه كتقطع. اللي كتكون طريه بزاف كتكون كتقطع. دونك فوالا غادي نديرو جوج دو باغ دو. يلا هي ورقه الفيلو خصك تزربي عليها، ما زدتيش عليها زربه لك هي. تزربي هنايا الزبده دايبه. انا في الحقيقه ما عنديش الوقت باش نبقى كنتسنى فيها تولي نواصيط، مي هي ملي كديري بيغ نواصيط كتولي حسان. المهم هادشي الاخر نجمعوه في ان تروك، في هذا شيفون ولا كيف سميتو شيفون ولا ميكا ولا شي حاجه. دونك هنا درت عندي جوج ورقات هنا غادي ندهنهم دغيا كما قلت لكم. خصكم تزربوا عليها سينو كتقصاح. تقدروا ديروا جوج وراقي ولا ثلاثه ولا شحال ما بغيتو. انا ما كنبغيش تكون كثير بزاف الورقه، دونك ديروا نتوما اللي بغيتو. اللي كيبغي اللي كتبغي القرمشه كثيره يكثر الورق. المهم انا نكثر الزبده مزيان باش توصل حتى الورقه الثانيه باش بلا ما نقلبها ما تقلبني. ايوا جاي الحبيبه اجي دابا غادي نهزو الحليبيله ونحطوها هيدا ونبداو نلويو. الا بانت لكم الورقه من اللور ناقصه زبده زيدوا. هي كتبغي الزيت ماشي الزيت، كتبغي الزبده زعما اللي دار في. قولي يلاه قلتي لنا ما كاينش اللي دار في القلي. مامي الزبده ماشي بحال ملي كتقلي فيها كتغمسي. صافي كتحاولي تشدي ليها الفورمه ديالها باش تجيك مقاده من اليمين لليسار ودوري. تقدروا تشدوها بشويه ديال الطحين ولا بغيتي، مي ما تحتاجش في الحقيقه. انا ما كنديرهاش غير. المهم انا غنديرهم غير في هذا ما عرفتش درت غنديرهم غير في هذا المول هذا اللي كيكون مستطيل. اللي عنده لاطا يديرها، انا ما عنديش حق لاطا. دونك حيدوا الزوائد. ناري فاق ليا محمد قفرتها البنات. كاين لي فيديو لا فوالا غنحطوه بحال هكا. شفتوا خصها تجي مزيره وحده على وحده على وحده على وحده. المهم فاش ساليت الستيف ديالهم جاو بحال هكا. هادو حقا ما شتيش لهم العبار ديكم ما جاونيش حتى للراس سي با غاف. المهم خصهم كما قلت لكم هكا تلصقوهم مع بعضياتهم. ودابا غناخذوا موس ونقطعوا. ناريكم كانت ماما كنت في كوزينه ماما فهاد اللحظه هكا كلاتني ندير الموس ديريكتومون فوق هادي تقول لها تخسريها. المهم نتوما القياس ديالهم اللي بغيتو. في الاول بداو القطع من النص وابخي قطعوا باش يجيوكم قد هانت يا ماما هانت. كنقطع الموس فوق من اللاطه ما كنحشمش. علاش بلاصه غنقسم غير على 4 اللي كلا وحده ما يزيدش صافي. وصافي دابا سالينا التقطاع ديالهم. ندخلهم الفران يكون سخون ونخليهم على درجه ديال اونتر 160 و 180. غيبداو يتحمروا. تفاصيل راه كلشي طايب الداخل طايب، خصهم غير يشدوا لينا اللوين زوينين ونخرجوهم. صافي دابا الفران سخون غادي ندخلهم كما قلت لكم. شتي الويطه هي صغيره. تقدروا ديروا في هذيك لاطه ديال الفران ولكن خصكم لا كونتيتي كثيره وكما قلت لكم خصهم يجيو مزيرين. وما لقيتوكم ما لقيتش شي حاجه كون حطيت حتى شي حاجه هنا باش يبقاو مزيرين يطيبوا الشكل ديالهم زوين. دونك هاهما غادي ندخلهم. انا عندي هذيك الفران شالور طورنونط اللي عندهم كيشعل الفوق وتحت. شعلوا الفوق وتحت وديروا 160 180 اونتر 160 180 على حسب فرانكم. كاين شي فران كيكونوا مجهدين
وما تنساوهمش فرانشمون قابلين التليفون تنساوهم مره طلع عليهم باش يشدوا اللوين. ما عرفتش نقول لكم شحال الوقت اكزاكتومون مي على ما يشدوا اللون ديالهم. انا فاش يبداو يتحمروا نشوف الوقت شحال ضربوا ديالهم باش نقول لكم من بعد. نتسناو البقلاوه طيب. وانا نتفكركم غادي تسولوني عاوتاني على القفيطين، ماشي قفيطين قندوره ولا ما نعرف. صايبتها ليا اختي، ماشي صايبتها ليا كذبوش ديال اختي فاش كنت حامله. كنت مشيت للمغرب وعجباتني وهي تعطيها ليا، شقرتها ليها. شفتي كيفاش داير الشكل هنايا، ما عرفت كتسميها شوف سوغي. ذكرنا السمن ولا لي شوف سوغي هما اللي جابوا لينا كورونا، ماشي لي شوف سوغي مي بون تنضحكوا. شتي الشكل ديالها بحال هكا من هنايا من الجنيبات، وكتجي 3 كار تري براتيك في هكا في الشقه وداك الشيء، وما طويلاش بزاف حتى لتحت وصافي. نتسنى على من عرفتي شنو مبغيتش تضحكوا عليا، مبغيتش نخرج من الكوزينه لحقاش ولدي فاق مشى هز مسيو، ولا خرجت من الكوزينه ومشى حتى شافني والله لا كملت لكم هذا الفيديو هذا. دونك انا مخشيه في الكوزينه وقلت نبقى جالسه ما كاين ما يدار نهضر معكم شويه صافي بلا ما نبقى نهضر معكم. نقول لي شويه بالهضره ديالك انت ورينا لي غوسيت بلا ما نبقى نهضر معكم بزاف. نتسناو البقلاوه والطيب كضحكني سميتو نتسناو بحال المحنشه وهي غليظه. نتسناو هاد الطيب اون فا لا ديكوري انصامبل بشويه الورد ديال اللاو والبيستاش وداك الشيء بارك الله بارك. دايره مع سمالي حامضه. شوفوا هادشي فين وصل. حطينا كولور على الطوب حقيقه درت 15 مينوت. نوريكم الكولور بارفيت هي اللي باغا انا، ما محمرينش بزاف وما بيضينش. نحطهم هذا سوبر. شو لا كولور دي توب. شي وحده كتشكر في خدمتها. نو مي هذه هي لا كولور اللي كنبغي انايا تكون فيهم. حيدوا هذا ودابا نزربوا عليهم ما حدهم باقيين سخان. ندير العسل، ها هو العسل اللي غادي ندير هذا ديال دار السلام ديال المغرب، حمقني فيه مذاق غزال. ما ديروا فريمون ديروا عسل يكون شويه دو كاليتي، ما ديروش داك الجليكوز وداك الشيء. ولا العسل يكون بارد، ولا بغيتو العسل يكون سخون تسناو حتى تكون هي بارده. راكم عارفين ديما داكشي الا كان هذا بارد الاخر سخون. صافي غنبقاو بحال هكا نعسلوهم. كاين اللي كيدير لهم القطر الماء والسكر، مي انا جو بريفير هذا العسل هكا باش كيجي داكشي مغربي حر. صافي واخا يبان لكم كثير راه غادي تشرب هادشي كامل وغادي يهبط لتحت. غنكمل بحال هكا كاملين حتى يشربوا لي عسيله وعاش نزوقهم ان شاء الله. نزوقهم بحال هكا ما حد باقي العسل ما نشفش. نكملوهم كيجيو على هذا الشكل هذا. نخليهم حتى يبردوا عشان نديرهم في طبق التقديم.